بعد الانسحاب الصهيوني من قطاع غزة ننتقل من سرايانا في طاهر العملاء ومذل الصهاينة الصهيونية ارتقى إلى الله عز وجل. تمر أمام المنصة سرية الشهيد القائد عمري في تأسيس وتجديد العمل المسلح وتحمل وحدات الهندسة. تمر أمام المنصة سرية الشهيد القائد أحمد ردان معتصم مخلوف أحد أبرز قادة سرايا القدس. وضفة الصمود على موعد مع ما يسر قلوبكم. الجماعات والمستوطنات الصهيونية في غلاف غزة ناره تنطلق ببركة دم الشهداء بمهام مختلفة يمر من أمام الذين يصنعون هذا الصاروخ لتكون خير بداية لمعركة القيادة الصهيوني رأيناها، وبإمكانه اختراق الجبات المصفحة أيضا.